شلونكم؟ اليوم سويت لكم خبز الشام، يكون التمن نثر مثل ما تشوفون، نهائي ما يعجن، الطعم يجنن، اللون مالته همات. فبالبداية عندي القدر حمست بيه شعرية، شعرية حاطة شوية زيت إلها، بس صار هذا اللون راح أضيف مكعبات اللحم. اللحم سالكته حد الاستواء، يعني يكون شبه يعني يتفتت بالإيد. وراها خليت التمن، التمن غاسلته ومنقعته نص ساعة، حمسته ويا الشعرية والبصل، ضفت البهارات، كاري، بهارات البريان وشوية كركم، خليت مي يغطيه يعني نفس المستوى حتى لا يعجن، لأن راح يتهدر بعد داخل العجينة. بس ينشف مي التمن أقلبه هاي التقليبة السريعة. راح أضيف البازاليا، جزر، قصدي الكشمش، إذا عندكم جزر خلوه، بوتيتا مقليتها. وراها أقلب هاي المكونات كل زين وأخليها تقريبا 3 دقائق 4 دقائق يتهدر. العجينة أنا عندي عجينة البيتزا من الزود أضمها بالمجمدة وأحتاجها. هنا ما كفت على الوجه، خليت خبزة ودخلتها للفرن مدة 35 دقيقة، طلع لي بهذا الجمال. وعلينا وعليكم.